السلام عليكم اصدقائي صديقاتي. اليوم جيت بواحد الوصفة جديدة، وهي عبارة على واحد الحلوة، واحد غريبة بالحامض على الطريقة ديالي. المهم انا دابا غادي نقدم لكم المقادير، ومن بعد غادي تتابعوا معايا الخطوات كيف غادي تشوفوا في باقي الفيديو. انا المقادير غادي نقولها لكم هكا صوتا، ولكن باقي الفيديو راه غادي تسمعوه صامت. معليش عذروني، وبغيتكم تدعموني في القناة ديالي. ما تنساونيش من ال like ومن ال partage مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، هكا باش تشجعوني نقدم دائما شي حاجة اللي تكون زوينة وفي المستوى وتحفزوني، وشكرا ممنونه لكم من القلب. المهم دابا غادي نبداو مع المقادير. المقادير عندي هنايا الزبدة مذوبه، ها هي 40 غرام، وعندي هنا بيضة كاملة وبيض ديال بيضة وحده، وعندي واحد ال sachet ديال ال vanille، وعندي 4 غرام ديال الخميره الكيماوية، وعندي 15 غرام ديال عصير الحامض، عندي 15 غرام ديال عصير الحامض، وعندي قشرة الحامض محكوكه، وعندي السكر عندي 65 غرام ديال السكر، وعندي 130 غرام ديال الدقيق. اذا هذه هي المقادير دي الاساسية ديال الغريبة ديالنا، وباقي التفاصيل غادي تشوفوها في باقي الفيديو. ونتمنى انكم تتبعوا الفيديو الى الاخير باش تستافدوا منه، وان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة. هنا دابا غادي نصوب واحد la sauce غنحتاج فيها 20 غرام ديال السكر، نحتاج فيها الصفر ديال البيضة، وغادي نحتاج فيها 20 غرام ديال الحامض، وغادي نحتاج فيها قشرة ديال الحامض. غادي نخلطهم. وغادي نحتاج فيها واحد 10 غرام ديال معلقه كبيرة ديال النشا، غنزيد عليهم واحد 25 غرام ديال الحليب، دابا غادي نمشي نردها فوق البوطه.